حس إنه أنا كل ما ضحيت أكتر أنا بحب أكتر، أنا لازم أضل أضحي عشان أثبت للناس اللي حوالي إنه أنا بحبهم. خطأ هذا الموضوع قلبا وقالبا. زيادة التضحية بتحول شعور حبهم إلك إلى شفقة، بتصيري أنت ضحية لأنه أنت دائما بتضحي، فتعتقدي بأنه الآخر أنا كل ما بضحي له أكتر كل ما رح يموت فيي. هذا الحكي مش مزبوط نهائيا. زيادة التضحية لا تعني زيادة في الحب. الأخت هي فعليا مضاد للاكتئاب. ليش؟ لأنه أولا وجودها حواليك لحاله غنيمة. هاي الأخت نعمة، وسبحان الله شو ما قالت بتتقبلي منها. بدها إياك تكوني أحسن نسخة من نفسك. أكتر إشي بزعل النساء مختلف عن أكتر إشي بزعل الرجال. أكتر إشي بالعالم بزعل الست شو ما كانت جنسيتها هي إنه تغيري لون شعرك وهو ما يلاحظ. طبعا. وأكتر إشي بزعل الرجل شو ما كان جنسيته إنك تغيري مكان الريموت.